نصورها من قبيله وين حاسيلو نحاول كيفاش باش ما تجيكمش فلوش تاع راسي مقصوص. غسيلو الدنيا سخونه. عسلامة، اش نحويلكم؟ جيسبر que vous allez bien. Donc اليوم رجعت لكم فيديو جديده. Donc c'est un sujet qui me tient énormément à cœur. اما قبل كل شيء حابين نقول لكم باش تسامحوني خاطر في يدي ملوحه. الحقيقه الدنيا ياسر سخونه، الشمس جات بزهر الوقت اللي انا باش نصور مقابله شباك بالضبط. الكاليتي نورمالمون ماهيش فلو، ان شاء الله ما تجيش فلو. للعبيد اللي ديما تلومني وتقول لي فلو وسعوا بالكم معايا، لاباغي جديده ما عنديش ان كابل اتش دي ام اي باش نشوف لا كاليتي سور لورديناتور وكل شيء. دونك حاولوا تتاقلموا معايا بالموجود توا بور لو مومون الى ان ياتي ما يخالف ذلك. راني جيسي ديما دو رينوفي، جيسي ديما باش نحسن الماتيريال اللي عندي حاجاته. ما بخلتش عليكم، مشيت نجري شيت اباري مالغري لي الاخرى مشيت على روحها. دونك بربي وسعوا بالكم معايا وحاولوا كيفاش تتاقلموا تو سامبلومون. بوتيتر باش نعطيكم شويه اعصابكم على خاطر المروحه، اما حاولوا كيما قلت لكم توسعوا بالكم جوست على خاطر الدنيا سخونه. فرانشمون وانا سخانه راني انا وياها مانيش حبيب وصحاب جمله، مالغري اللي مولوده في طومبك جويي، اما انا وياها مانيش صحاب حتى طرف وما نحملش سخانه جمله. بريف دونك باش نتعداو للسوجي نتاعنا نتاع اليوم. السوجي اللي هو ان سوجي كي مو تيان انورميمون ا كور، حاجه تبع فيا عندها سنين من اللي انا عمري نورمالمون 11 12 سنه. باهي حكايتي مع السمنه، انا اون فيت عمري ما كنت سمينه اللي اوبيز، معناها اللي تتقال عليا كلمه اوبيز. لوبيزيتي راهي كلمه كبيره. نجم نكونوا اون دي روندور، السمنه فيها انواع. نجم نكونوا اون دي روندور با او نيفو معناها من البدن الكل، نجم نكونوا عندنا جوست لي هانش، عندنا دي روندور او نيفو ولا دي فورم او نيفو دي هانش. نجم نكونوا عندنا شويه كرش. معناها راهو السمن فيه برشا انواع. اما جي توجور او دي فورم، جي توجور ايتي روند باتم معنى الكلمه. كيما قلت لكم ديت لي الحكايه من اللي عمري 11 12 سنه، معناها ابوبري عام تيزيام سيتيام اني. انا سيتيام اني كان عام صعيب عليا شويه، عاودته وفي القرايه ونون سولمون عاودته وزيد العام كان ان بو فراجيل. هو لاش كسرت سبنتي قزيزه، مانيش تجيني بربي قزيزه تو في فمي هذا اللي قعد. بريف دونك نتعداو. قلت لكم جو ديزي دونك اللي انا كان العام سيتيام اني كان شويه فراجيل وشويه سنسيبل العام هذاك، على خاطر انا كنت في طوبك لادوليسونس نتاعي. بديت وقتها دخلت في امور الليسي والكوليج، نحب نوري روحي وفازت الكل. دونك العام هذاك جو لي غاتي. بورتون انا جي توجور ايتي بارمي معناها لي ميور زيليف وكنت ديما قرايه والكل. من العام على غالب العام هذاك كان يقولوا لي شنو تحب تنحي من حياتك، نقول لهم العام هذاك بالحق جو سوبريم كومبليتمون من حياتي، خاطر كيما قلت لكم تعدي لي صعيب. وفي الصيف في نفس الصيفيه بديت ناكل. دونك منها هي بديت نجموا تقولوا بديت تظهر عليا علامات السمن، معناها بديت بلوز او موان نسمن. دونك ملي بديت نسمن بشويه تعدى 8 اني 9 اني بديت نكبر 15 16 17 وصلت للباك. الباك كما تعرفوا عام صعيب على الناس الكل، عام كله قرايه، العام كله فما ناس ترجع على بدنها بالماكله، فما ناس ترجع على بدنها ما نعرفش انا بالمتاكل الجمله او كونترير، كل واحد كيفاش يجي. انا من العباد اللي كيف جو ستريس جو مانج، كيما نلقى ما نعمل ونقلق سورتو ناكل. انا من العباد اللي بالحق كيف جو ستريس كي نبدا منرفزه كي نقلق جو مانج ناكل. انا شنو الحاجه باهيه فيا لي سكروري، الوغ لا ما عنديش بهم جيم، لا يعني عادي على الاخر نقعد في 3 4 5 شهور ما ناكل حتى شيء سكري، ما يقلقنيش. يعني لي غاتو الوغ لا ما نشتيهم جمله، حتى كون سا ماريف ولا كي تجي حاجه للدار ناكل وديما حاجتي ما نكملهاش. وبالحق مانيش مغرومه دو ناتور، مانيش مغرومه بلي غاتو جمله سوف كو العام هذاك بالحق نذكروا كيما توا عملت الباك الاولاني نتاعي، يا ميمتي شربت غازوز، يا ميمتي قداش استهلكت غازوز.
كنت اكرو وصلت يوميا كي ما نشربش دبوزه بوئتره ونص كل يوم كوكا. بالنسبه لي انا يتعدى لي العام، ولات لي تعرفوا يقولوا بلوتو ولا تعرفوا اللي الكوكا فيها يظهر لي نسبه من الكافيين كيف القهوه، دونك يولي الانسان اكرو للحاجه هذيك على الاخر. تعدى العام الاولاني، تعدى العام الثاني، بيان سور بدا الشيء هذيك يتراكم يتزايد على قدام، بديت نسمن، بدات تظهر علي علامات السمن، ودخلت في المرحله نتاع الاكتئاب النفسي بالحق على الاخر. بديت الناس بدات تعمل لي ريمارك، بديت في الشارع نتقلق على الاخر، كي نبدا ماشيه في الشارع تترمي لي الكلمه نتاع مسمنك، كان مشيت ضعفت خير. اي وي سا اكزيست في تونس، راهو بالحق تسمعوا حاجات خايبه على الاخر، ونعرف اللي برشا منكم تعرضتوا لحاجات كيما هكا، على خاطر الله يهدي برشا ناس ما نعرفش شنو هو البيوت نتاعهم انهم يوصلوا يوجعوا ساعات. عبد ينجم يكون مقتنع بدنه كيما ينجم يكون مش مقتنع. فما ناس صدقوني، فما كلمه تتقال ساعات العبد ينجم يعمل بها عمله في روحه وينجم. دونك بالحق ان بتي ميساج للناس اللي توجع، اللي ما تحسبهاش، خموا قبل ما تخرجوا كلمه. كي تراو عبد في الشارع سمين ولا ضعيف، قولوا الغمارك لرواحكم، مش لازمكم توصلوها للعبد. راهو انك توجع عبد راهو ça ne veut pas dire انتي كامل، معناه انك لقيت ولا شديت حاجه على عبد مش معناه انتي كامل. حتى كان tu as le corps le plus parfait du monde، تنجم تكون عندك ولا سي سور اللي عندك دوتر ديفو بلو غراف في بدنك ولا في طبيعتك ولا اللي هما. دونك اسيي بالحق ديفيتي سو جونر دو ريمارك. من بعد هي بالضبط نتذكر دخلت في مرحله كما قلت لكم الاكتئاب النفسي، بديت ارجع لروحي، وهذاك اللي زيد يخليني نقول قعدت في كلمه ديما انا سمينه خليني ناكل، انا سمينه من عند ربي خليني ناكل. تعاد العام الثاني، عام الثالث، العباد اللي ما تعرفش ايوي عاودت الباك نتاعي 3 فوا. وكنت حاب قلت لكم نعمل لكم ان باركور مون باركور سكولير نهار في فيديو، راه ما عندي حتى مشكل نحكي لكم. وكون عندي حب برشا ما نحكي لكم او نيفو دو سا بالحق، خاطر انا الحمد لله لاباس قريت ووصلت والحمد لله. مي بالحق سي une des moments voilà, des expériences les plus marquantes dans ma vie. donc نجم نحكي لكم على les expériences نتاعي مع الباك. بعد بديت ارجع لروحي، بديت ناكل قعدت ناكل. انا من عشاق الملاوي على الاخر، من عشاق ماكله الشارع على الاخر، من عشاق الخبز على الاخر. نحب شنو تتصوروا بون انا العباد راني منظمه في ماكلتي. لو بلو دور اني الباغيت تزيد فيا وكاس الماء يزيد فيا، ولو بلو دور دون تو سا اللي انا راني الخبز باغ اكزومبل قد ما نحبو اما ما ناكلوش مع كل شيء. باغ اكزومبل مانيش من العباد اللي كي ناكل مقرونه ناكل معها خبز. فما ناس حتى مع الكسكسي تاكل خبز، حتى مع الروز تاكل خبز. انا لا با دو تو، جو سوي با كوم سا اي جو ني جامي ايتي كوم سا. عامة الباك نتاعي العام الثالث بديت بلوز او موان ننقص شويه في الميزان. علاش؟ خاطر العام هذاك كان تري دور، والعام الاخراني وضربتي الاخرى وقلت جامي 203 وكان ما ناخذوش السنه سي بون نمشي نشوف حياتي في حاجه اخرى. جو شانج دو دومين، الله غالب ما كتبليش. دونك كانت الضربه القاضيه كيما نقولوا. بديت نقل شويه امور ماكله وكل شيء، نقصت شويه ما نقصتش برشا. جو ني با ريبري ما ليني، اما قعدت فكا ديما لي غوندور هذوكم ديما ماشيه فيهم. خديت الباك والحمد لله وتاتاتي. بعد عديت الفاك بريف نلقى الكلام نتاع الناس قعد هو سا نا با شونجي. الناس بلوز او موان بدات تعقد فيا كاريمون، ومن اقرب الناس ليا اللي هي حتى ما يعني ما ديما كانت من العباد اللي تكره السم. جو بو كومبروندر اللي ما فماش ما تحبش ترى بنتها بارفيت، ما تحبش ترى بنتها عندها لو بلو بو كور دو موند. لكن ميساج للوالدين، راكم تاثروا برشا على صغاركم، خليو لي شوا هذوما يكونوا بطيبة خاطر من عند صغاركم. ما تحاولش تأثر على صغيرك بحاجة هو ماهوش مقتنع بها. راهو ساعات تالمون تو امبوز حاجة في حياة ولدك مش بالضرورة باش يسمع كلامك، اي سورتو في عمر تري سنسيبل، اي سورتو في الادوليسانس. انا من العباد اللي
الكلام اللي كان من يجيني من عند ما كنت نحسه برشا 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 برشا، حتى من عند خويا، حتى من اقرب الناس ليا، من صحابي، من عباد دايرين بيا، اي سورتو كنت نحسه برشا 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 من عند ما وبابا زادا. دونك لكن مالغري اللي هما تلمون كانت عندي حب للماكله. انا راني من عشاق الماكله على فكره بالحق، يعني كان زينب بالي غورمون تتفرج فيا تفهم الدنيا الكل. انا راني من العباد اللي نحب ناكل، يعني انا نعيش باش ناكل، مش ناكل باش نعيش. ما عنديش العقليه هذيك الجمله، بالحق نعيش باش ناكل. جادور تو سكي بون، نحب نتبنى الحاجه، نحب نطيب، نحب ناكل الحاجه الفاوحه، نحب ناكل الحاجه العربي، نحب ماكلتنا. دونك بالحق لقيت ديفيكولتي كبيره برشا باش اني تو دان كو نرقد نقوم نقول سي بون جو مو بريف دو تو، يلزمني نعمل ريجيم. هذه الله غالب مخي وعقليتي وما قبلتهاش الحقيقه. au fil du temps في الفاكولتي بيان سور بلوز او موان، واحد في الفاك يبدا يرافي بدنات، يبدا يرافي لابسه كومبليتمون ديفيرونت، واحد يبدا يقول وقتاش انا نضعف. في البيريود تاع الفاك وكل شيء نتاعي حطيت في قلبي وقلت ستوب، توا لازمني نعمل ريجيم، لازمني نقف روحي، لازمني نخمم شويه في مصلحتي. سورتو اني بديت نتقلق برشا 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 من ظهري، مع الواحد من الاول كذبت على خاطر نقول باش القرايه رزين، نقول نعدي نهار كامل للبرا، نقول البرد نتاع الشتاء، ديما نحاول نلقى روحي اعذار. جي ديكوفير اللي سيتي اكوز من السمن. بديت كاريمون نطيش في ساقايا او فور يا مزور، وظهري بدا يقلقني على الاخر. دونك وقتها قررت، قلت على صغر سني باش نطيح طيحه خايبه على الاخر. دونك قلت سي بون il est temps de reprendre ma vie en main، و نعمل ان كوتشينغ، نشوف ان كوتش ولا نعمل ريجيم ولا اللي هو. سي دلا اللي مشيت شفت ان نوتريسيونيست. الحقيقه انا جو في با سيتي لو نون دو ميدسان، كان تحبوا جاني في البريفي سور انستغرام نعطي كيلكو زون، نعطيكم لا باج فيسبوك ولا الكونت بيرسونيل نتاعو، ولا كان تحبوا نعطيكم حتى لادريس. جو ne vais pas le citer، ما كانش باش تكون دو لا بوب، الوغ كو انا باش نحكي لكم الاكسبيريونس نتاعي معاهم بعد. باهي دونك قلت سي بون هذايا لازمني نمشي له. مشيت حكيت مع دار، حكيت مع ما، قالت لي ماما نعاونك نقف معاك بسيشيكمون مورالمون بالفلوس ماتيريالمون اللي تحب انت. قلت عذالي نامي. مشيت له لا بروميير كيسيون كي ما بوزي شنو هو نوع الريجيم اللي تستنى فيه، وشنو هو قداش من كيلو. اسكو تحب ان ريجيم كي سوا ان بو دور وراك باش تضعف بيه على الاخر وفيت في، اسكو تو as envie de perdre du poids معناها رابيدمون، والا انت في بينك وبين روحك جوست تحب طيح كيلكو، معناها تحب طيح دي كيلو كيلكو كيلو في عقل عقلك. انا وقتها نذكر روحي وقت اللي مشيت له جو بوزي 84 كيلو، 84 كيلو كمان مهمش شويه، راهوش مازال لي عثماني على 100 كيلو. دونك وقتها 18 19 اكثر شويه بوتيتر 22 هكاكا، و جو بوزي معناها كمان سي فريمون ان بوا معناها كبير. قلت له دكتور الحقيقه لا، جي انفي دو بيردر لو ماكس دو بوا توا 2 كيلو بالحق، معناها نحب نطيح على الاخر، وبالحق قلت له راني مزروبه على الاخر نحب نطيح 2 كيلو. قال لي اوكي. نذكر مشيت عملت ان تيست سونغان، مشيت عملت دي اناليز وكل باش يشوف اسكو عندي اون انيمي ولا حاجه. بون جافي توت ايتي ستابل و جو نافي اوكان بروبليم. ومشينا للريجيم بروتييني. الريجيم بروتيينيك سي ان ريجيم ا باز دو بروتيين، معناها اللحم، اعظم، حليب، جبن سانسيل هذاك الجوتا، وجبن الابيض هذاك. دونك الحاجات هذوما الكل. مشيت اول حاجه عملتها وقفت قدام المرايه وقلت سي بون انوشكا لازمك تضعف، tu n'as pas le choix. اقف قدام المرايه، حط سوا كونسيونت سوا على قناعه سورتو، و سوا كونفانكو اللي انت راك سمينه، ماكش ضعيفه، ما عندكش بدن ايديال، اللي انت راك تحب تضعف. تحب تضعف ليك، مش لامك، مش لخوك، مش لبوك، تحب تضعف روحك انت. دونك تحب تضعف روحك، نفسيتك، لبدنك،
ليك انت ça sera un peu difficile au début بعد قال لي on va changer de régime وكل شيء و ça va passer وتهنا وراي مده قصيره نتاع شهرين 3 شهور grand max le temps qu'on atteint معناها le nombre de kilos demandés ومن بعد ça va le faire le premier mois تاني entre 8 et 13 kilos انا نذكر وقتها طيحت 6 كيلو هكا le deuxième mois 6 كيلو وقفت غاديك قلت سي بون توا soit presque 60 معني 70 كيلو ولا 72 كيلو حاجه كيما هكايا حاسيلو قلت يزيني كهو سي بون جي اتان لو نومبر دو كيلو اللي حبيت نطيحهم ويزيني توا جو سوي بيان دون ما بو ساقايا بلوز او موان بدات تخف وكل كملت عوام الفاك قعدت ستابل على الميزان هذاك جي عام العرس في عام العرس هذاك كان اصعب عام العام كان ستريسون على الاخر وانا محمد الاوقات اللي كنت وقتها نخرج فيهم انا وياه كانت الاوقات اللي انا نخرج باش ناكل فيهم حاجه بنينه انا وياه مع بعضنا على خاطر العرس نتاعنا جا مزروب على الاخر انا ديسيدي دو نو ماريي في عام منها هي قلت سي بون قلت توا انا قاعده نحضر الكل قلت مش وقت ريجيم مش وقت عصب مش وقت ستريس وما عنديش مكتوب ليه وسي بون بديت عاودت جي ريبري لي ميم كيلو وصلت نتذكر وقتها انا جمعه العرس نتاعي جو بوزي 84 كيلو ولا 82 حاجه كيما هكا ومنها هي ودخلنا في الرسمي ايوي ملي عرست انا مغرومه بالكوشينه كما قلت لكم برشا نحب ناكل جادور مونجي حاجه بنينه نحب نحضر حاجات في الدار تغرمت بداري تغرمت بكوجينتي وتغرمت بنهار السبت وكل قاعده مع بعضنا وكل فازيت ونحضر ونحط وكل حاجه على حلوه كل نهار السبت ونبدا نكبس ونرخف كما يقولوا الناس دونك بديت نكبس ونرخف ونحضر وكل ونرجع لبدني وقعدت الدار وتعب ايات خدمه دار شارع خدمه دار شارع ومن بعد نلقى روحي قعدت في الدار لي سي موا تو اكزاكتومون عام التالي عندي اكزاكتومون عام اللي انا في الدار وبديت يا سيدك يا بن سيدك ناكل ونمشي ونزيد في الميزان ونمشي ونزيد حسيلو وصلت وقت اللي نخرج في الشارع والناس تعرضني ما تصدقش صدقوني وصلت لي نخرج في الشارع وصحابي تعرضني في الشارع يقولوا لي شكونك انت شكون اختي سامحني معناها للعباد اللي تحب تعمل ريجيم واللي بالحق تحب تعمل ريجيم راهو ما أصعبش من الريجيم وما أسهلش من الريجيم معناها إذا كانك ماكش مقتنعة على قاعدة أنا الريجيم راه كيفو كي الحجاب كي تنحية الدخان كي ثلاثة هذوم راهو إذا كان ماكش مقتنعة 100% بالحاجة اللي باش تعملها عمرك ما باش تكمل فيها معناها إذا كان اليوم قررت باش تلبس الحجاب راهو لازمك تكون مقتنعة 100% ما كانش مقتنعة اللي انت راكي باش تلبسه وتحط الفولاغ على راسك وباش تغطي راهو على خاطر ربي فرضها كاريمون واللي راهو ماهيش لعبة مع ربي مع روحك ومع العباد اللي باش تشوفك بالفولاغ معناها اذا كان قررت اليوم باش تعمل ريجيم ماهيش لعبه راهو مش باش تلعب بصحتك اليوم تاكل مقرونه غدوه لا تاكل طرف سكالوبا كهو نهار الثالث تاكل تفاحه وطرف جبن نهار ترى شنو لا اليوم باش نتعشى في الليل غدوه ما باش نتعشى راهو سي با سا ماهيش لا جوست ناكل المغيرفه هذه كهو يزيد معناها اذا كان قررت باش تنحي الدخان مش معناها لا يخلي اليوم نقص شويه سيجار ولا 2 لا غدوه نعاود نرجع نتكيف 4 لا غدوه بعد راكم باش تلقاو رواحكم ماكمش قاعدين تعملوا في الحاجه كوريكتومون الريجيم راهو 3 حاجات قناعه برشا فلوس سورتو برشا فلوس و سورتو عبد معاك يشجع فيك il te faut énormément de courage بالحق الريجيم يا البنات راهو انا ذاك علاش جي شوازي وقتها دو فوار ان كوتش الحقيقه جي شوازي دو فوار ان ميدسان باش بور مو سويفر
انا من العباد اللي مانيش من العباد اللي نرقد نقوم نقول سي بون اليوم باش نعمل ريجيم، راني ما نقدش روحي، راني نكذب على روحي، لازمني عبد نخاف منه، لازمني العصا، لازمني عصا زاده، وكان لازم حتى مروحه. دونك بالحق من العباد اللي لازم العبد يتبعني في ماكلتي، يتبعني في بدني، نبدا خايفه، نبدا كي مشيت له نقول لازمني نضعف، مش اليوم باش نعمل ريجيم غدوه لا، راهو سان سو باس با كوم سا. ثاني حاجه كيما قلت لكم لازمها برشا فلوس. الريجيم عكس برشا ناس، راهي الناس ماشي في بالها شنيا هو طرف اللحم طرف السلطه، مانيش باش نكذبوا على بعضنا، تونس غاليه سورتو في الاليمونطاسيون. عندك الحنينات، عندك شهريه باهيه كل شهر، عندك شكون باش يصرف عليك، شكون باش يعاونك، نشجعك على الاخر. انا كي كنت في دارنا وقت اللي قلت باش نعمل ريجيم ما شجعتني وقتها عليه ما فينانسييرمون مورالمون اللي تحبوا نتوما، وقفت فيه ما معايا على الاخر. معناها انا اليوم ما عنديش باش نشري سكالوب، نلقى ما غدوه جايبت لي بسكالوب. اليوم ما عنديش باش نشري ياغورت ناتوريل، ما غدوه كان نلقاها جايبت لي ياغورت ناتوريل. دونك هكاكا صارت. راهو برشا مصروف، ماهوش اونيكمون راهو ان ريجيم بروتيني، فما برشا انواع نتاع دي ريجيم. امشي وشوفوا دي كوتش، شوفوا الريجيم اذا كان انت ومشيت له خسرت حتى فيزيتا وما عجبكش وماكش كونفانكو ما ارتحتش للعبد هذاك ما تكملش معاه. زاده راهي سي ان تروك بسيشيك مورال، راهو حاجه امبورطونط على الاخر انه لو كوتش كي فا تو كوتشي تكون مقتنعه به ويتعدى الكورون بيناتكم. اذا كان لا الحقيقه راني جوري ايمي سيتي لو نون دو ميدسان اللي مشيت له خاطر سي كيلكان ديكسترا اوردينير، سي كيلكان دو تري بيان، مي باش نحكي لكم على ليكسبيريونس اللي صارت لي معاه. انا كنتذكر عام ناول البريود اللي قعدت فيها ما صورت حتى فيديو، ما هبطش، قعدت بريود ابار لي بروبليم كو جي يو معناها في حياتي. جي ديسيدي وقتها دو مو كوتشي. قلت بون جو لونس لو بروغرام مي سا سرا ان كولابوراسيون، زادا ما يجيش منه اني نعمل لك بوبليسيتي انت اوتون كان ميدسان ولا اوتون كان نوتريسيونيست، وان كونتر بارتي ما فما حتى شي بيناتنا، معناها مانيش باش ناخذ عليك فلوس، يا با دو سوسي، ما تو مو كوتش. دينا لو بروغرام، il a accepté, je lui ai proposé le truc كيما ألفا كعبي ومدام ولا دكتور هدى سعيد. دونك بديت هكاكا je me suis lancée معاه في البروجي، بدينا نصوروا 2 سيمين دو سويت، ومن بعد تو دان كو يجيني ان ميساج على تليفوني وان ميساج على فيسبوك، لو ميم ميساج يجيني يقول لي سامحني راني انا حكيت مع الافوكا نتاعي وسي كونتر لي ريغل وما نجمش وكل شيء، سامحني نجيك نخدم معاك، جيتي بروفيسيونيل نصور جمعتيني علم بيا ربي وكله، نبداو ان بروغرام ومن بعد ترقد تقوم تقول لي سوري، معناها بالحق سوري، معناها ما سي بون، معناها جي شانجي دافي. عرفت ما سي ايلوجيك، معناها ما الحقيقه العقل ما قبلهاش. دونك انا عاد كيف يجيني ما عنده ميساج على فيسبوك بيان سور من باب تربيتي ومن باب البروفيسيوناليزم واللي تحبوا نتوما الكل، نهز تليفون نطلب العبد نقول له سامحني علاش، هزي التليفون طلبت مره طلبت الثانيه، العبد ما يحبش يهز عليا كمان. un médecin, un nutritionniste, اسمك كمان بلوز او موان كي نقول راهو دكتور فلان يعرفوه العباد، معناها ماكش صغير، نجم تهز عليا تليفون، نجم نستفسروا نحكيو ناخذوا راي بعضنا، تقول لي راهو هكا تقول لي هكا، تو سامبلومون البارتنريا مشيت في الماضي. وهذاك اللي خلاني اليوم باش نعمل لكم بعد بعام الفيديو هذايا. الحقيقه راني جوغي ايمي نكون بروغرام سطر، دايوغ اذا كان انت نوتريسيونيست وعندك كابيني وما فما حتى مشكل نجمو نبداو ونصوروا مع بعضنا ونخدموا. اذا كان تو ني با كونتر يا با سوسي، انا جيمري بيان معناها البروغرام هذا نكمل فيه ونعملو على شان تاعي. جو سي تري بيان كو فما برشا بنات كي سونت انتريسي بار سو بروغرام. دونك اليوم جي ريبري مون ريجيم، تقابيت على روحي. علاش؟ على خاطرني جو سوي كونفانكو يا البنات، مقتنعه اني سمنت، اني سمينه، اني كي نغزر روحي في المرايه الحاجه ما عادش تعجبني، كي نغزر روحي في المرايه نحس مش ما عادش دي روندور مي بلوتو سي دو لوبيزيتي. انا وصلت اليوم جو بيز اكزاكتومون جو بيزي 110 كيلو 109 كيلو اي كالك. اليوم الحمد لله يا ربي نوزن 96 كيلو اخر مره. دونك نورمالمون قداش طيحت 10 ميم با صدقوني حتى نحب نحسبهم 14 كيلو يظهر لي. دونك بالحق علاش الشمس هكا وليت في الوحده، يا ربي عديها هالفيديو اليوم.
شمس شميسة يا البنات. دو توت فاسون الفيديو قريبتو فخلونا جست نتعداو. دونك كيما قلت لكم بعد دونك جي ديسيدي دو فريمون دو مو كوتشي موا ميم. علاش ليه؟ قلت علاش انا مشيت قبل الطبيب ونشوف في دي ريجيم. الحقيقه انا راني كونتر، مانيش كونتر برشا اني نعمل ريجيم الروحي الحقيقه، اما مره هذه قلت نجرب. جو ني ريان بيرت الحمد لله. جوسكا سو جور طيحت كيما تراو 14 كيلو، دونك الحمد لله ساتيسفيت على الاخر. طيحت بديت اول ما بديت نستانس في روحي ساعه. هذه اول حاجه عملتها. بي اونتر طون لازمكم تعرفوا فما ريجيم باش نحطوا لكم لهنا كيلكو بار، ما نعرفش باش نحطوا لكم بالضبط، هوني ما نعرفش. فما ريجيم باش نحطوا لكم، ما نعرفش كيفاش نجم نحطوا لكم اون بار دانفو، اما نجم نحطوا لكم اللي انتريسي تبعث لي على انستغرام، يا با سوسي نبعثوا له. الريجيم هذا سان ريجيم اللي نتصوروا يمشي مع البنات الكل، على خاطر عطاهولي لو دكتور اللي حكيت لكم عليه قبيليكا. دونك وقتها اونتر طون في البارتناريا وكل شيء ما كانتش حاجه صعيبه على الاخر، ما كانتش حاجه زاده اللي تنجم تكون اللي لازمك تعمل عليها قبلها ان سويفي ولا دي زاناليز ولا حاجه على معناها على امور انيمي ولا حاجه العبد يخاف على روحه. سان ريجيم تري اكيليبري فيه كل شيء. نتصور يعني يمشي مع تو تيب دو بدن، اي سورتو العباد اللي عندهم ريتونسيون دو. انا من العباد اللي عندي اون ريتونسيون دو. باهي الريتونسيون دو هي شنو؟ دونك فما اللحمه هنا، فما كوش تاع غريس، وفوق الكوش تاع الغريس فما برشا ماء. معناها انا من العباد اللي كي تمسني لهنا ولا واحد تحس عندي ماء اكثر من انه شحم. كي تمسني هكا تحس البو نتاعي تريا برشا، تريا دو فاسون عندي اون ريتونسيون دو بدني نشد برشا الماء، برشا الماء. مانيش ساينتيفيك الحقيقه، دونك حاولوا تدخلوا تعملوا دي ريشيرش تو تفهموا اكثر. ما نحبش ندخل في تفاصيل خاطر ما نحبش نغلطكم وما نحبش نفسر لكم حاجات. انا راني كيفكم معناها تعلمتم حاجات كيما هكا مع عند الناس، مع عند الطب اللي مشيت لهم، مع عند العباد، مع عند صحابي، من عند الناس اللي حاولوا تفسر لي وتقرب لي ابوبري. واذا كان عندنا بحذينا ان نوتريسيونيست نجم يفسر لنا اون كومونتير، يا با سوسي. فسرونا للعباد اللي تقرا نوتريسيون ولا حاجه، فسرونا لا ريتونسيون دو اون كومونتير، هكاك كلنا نستفيدوا من بعضنا ونجموا نفهموا اكثر. البدن يشد برشا الماء راهو هو اكثر واصعب معناها في تنحيط البوا، يعني في تنقيص البوا اكثر من العباد اللي عندها اكسي نتاع شحم، خاطر الماء صعيب يقولوا لازموا دي مساج وكل شيء. دونك حاجه اخرى زاده اللي انا جربتها هي الكينيزي ثيرابيوت. مشيت وقتها الكيني، ما عملتش برشا دي سيونس، عملت 2 ولا 3 سيونس وقتها عندها وما كملتش الحقيقه على خاطر صافي ان بو مال، وانا ملعبت شوكعه على الاخر، شوكعه على الاخر. وان بليس وقتها قصيت على الريجيم، دونك قلت سا سيرفيرا ريان باش نقعد نعمل في دي سيونس 12 سيونس هكاكا ومن غير ماني قاعده نعمل في حتى شيء الروحي والبدني. دونك سا سيرفيرا ريان. من بعد هي او جور دوجوردي كيما قلت لكم عملت ان ريجيم. اول ما بديت باش سهلت على روحي ما نكذبش عليكم عملت 15 جور، خاطر انا من عباد ناكل 3 وجبات في النهار وساعات حتى زوز، يعني ساعات الصباح ما نفطرش. انا مشكلتي الديفو نتاعي هو فطور الصباح. من اقوى لي ريجيم لي بلو ريوسي في توا انك تفطر فطور الصباح يكون ان بوتي ديجوني اكيليبري وفيه شويه من كل حاجه دو بريفيرونس معناها. وسورتو انه يكون لو بوتي ديجوني هذاك عنده وقت محدد، يعني سان ديباس با 9h دو ماتان. راهو اي ريجيم ناجح ريوسي راهو قوته في وقته. هذيا خذيتها المعلومه من عند اصحابي اللي عملوا برشا، اصحابي عندي عملوا دي ريجيم، ومن عند حتى دي ممبر دو لا فامي. راهو قوه الريجيم في الوقت نتاعو. لازمك تسنس بدنك خاطر كي تولي لك اون روتين سي سكي فا تو بيرميتر دو بيردر دو بوا اكل الروتين نتاع لي زورير هذيك. دونك ça va aussi te permettre انك تنظم روحك، تنظم ماكلتك، يولي عندك وقت معين تفطر فيه، تولي انت وحدك تجري باش تمشي تحضر الفطور نتاعك وكل شيء. دونك انا نظمت روحي جمعتين الاولانيين، نحيت عشاء الليل سورتو، بديت قلت باش نبدا نسنس في روحي بشويه نظمت روحي او نيفو دي زورير. الصباح باغ اكزومبل نقوم بكري مع ايات، نقوم 7 غران ماكس 8، كان تاع 8 ونص نفطر.
معناها الوقت هذاك جو مونج نحاول ساعات كي تبدا عندي طرف كتومه ما عملته بعثت لي هاكا نحاول ناكل الصباح. نحاول كان ديما خبز هكا نحب ناكل ديما خبز في الصباح. في القايله لا بلوبار دو طون نعرف اللي كان اللي توا الصيف والدنيا سخونه وكل شيء. الحقيقه انا راني لي سوب ما يقلقونيش في اي وقت ناكلهم دونك جو فوزي دي فوا دي سوب ساعات ناكل شويه بات هكا تكون سان هكا نتاع قمح ولا حاجه ومعها شويه سلطه شويه سكالوب بديت هكاكا. وحقيقه عشاء الليل الوغ لا كومبليتمون نحيتو جمله جمله جمله. وتوا بعد عملت 2 سيمين هكاكا ومن بعد عملت دخلت في الرسمي سي سكي ما بيرمي دو بيردر ديجا لي 10 كيلو هذوما في الشهر هذا. دونك بديت ودخلت كيما قلت لكم في الرسمي نحيت زايد الكل وقلت باش نرجع للريجيم بروتيني واللي بالحق عاوني قبل برشا وقلت توا باش نرجع له ديفينيتيفمون باش نرجع له جوسكا سكو جو بير لو ماكس دو كيلو اللي انا نستنى فيهم وطالبتهم من روحي. خليني نضعف كيما نحب ومن بعد يعمل الله دليل من بعد ندخلوا من بعد نجم جو شانج دو ريجيم بعد نعاود نرجع ناكل سالمون نحي بيان سور عشاء الليل. دونك فوالا هذه هي كانت الفيديو نتاع اليوم. ان شاء الله القصه نتاعي مع السمنه والاكسبيريونس نتاعي عاونتكم شويه كيما قلت لكم. اذا كان تحبوا لي كوردوني نتاع النوتريسيونيست اللي انا مشيت له راهو جو فو ريكوموند مالغري لا موفيز اكسبيريونس كو جي يو معاه وكل شيء مي بالحق جو فو ريكوموند سي كيلكان دو تري بيان. عبد يوسع بالو برشا تلقاو راحتكم معاه سي ان جون زاده ماهوش عبد كبير خاطر كومين بلوز ما عبد الكبير ساعات مش كنا نتفاهموا معاه. حاجه اخرى دونك اذا كان تحبوا دي غوسيت هكا هيلثي حاجات تحبوا بديتوا في الريجيم ولا ما عندكمش فكره حاجات نجم تعاونكم برشا باش ما تقلقوش خاطر راهو كيما قلت لكم راه برشا مصروف وتوسيع بال على خاطر كي تبدا بحاجه تعمل تولي لك روتين كل يوم هذايا راهي ماهيش سورتو اذا كان تدخل في مرحله لوبيزيتي كيفي انا راهو ماهيش نتاع باش تعمل حاجه تاكل فيها كل يوم يوميا بوندون 3 4 5 6 موا ما تعرفوش على المده خاطر كل بدن كيفاش كل بدن قداش يطيح باغ موا كل بدن والروتين نتاعو كل بدن راهو كيما الشهر هذا تنجم طيح 5 كيلو كيما الشهر اللي من بعد تنجم طيح 14 يعني كل بدن كيفاش. دونك اذا كان تحسوا روحكم الحق بزاف بزوان دو ريسيت نيزيتي سورتو با قولوا لي بربي نقضي لكم بالذمه ونعمل لكم لي ريسيت بالذمه ما عندي حتى مشكل. انا او كونترير نحب نعمل لكم لي فيديو اللي بالحق اللي كي فو طونت اي سورتو لي فيديو اللي نتوما تحبوا عليهم واللي نتوما تطلبوا فيهم. فوالا دونك هذه هي كانت الفيديو نتاع اليوم. سامحوني على الضوء سامحوني على الشميسه اللي جات على غراده مي على غالب بديت نصور قلت سي بون نكمل فيها. انا نبقى لي كنش نقول لكم بروني سوان دو فو ونحبكم برشا وربي يفضلكم ليا بيزو باي باي.